منع العملات الرقمية والمشفره في الجزائر. 24 ساعة اللي فاتت الناس كامل تهضر على هذا الخبر. هذه la vidéo راح نبروبوزيو حل مؤقت حتى يفرجها ربي سبحانه ان شاء الله. افضل بدائل اللي قادرين يكون carte Visa تاع les banques، وكاين بزاف les banques في الجزائر. وبعد ما شفت وحوست لقينا la banque سلام افضل les banques في الجزائر. ما نقولكش افضل واحده، ولكن من افضل les banques اللي تعاملت معاهم. هو عبارة على بنك اسلامي يحترم الضوابط الشرعيه، وباه تفتح معاهم carte Visa شروط مش صعيبة بزاف. اول حاجة عندك dossier تاع compte دينار و compte devise، ساهل بزاف، نخليه لكم تحت في ال description، ما فيهش بزاف. حاجة deuxième، عندك les virements. compte دينار لازم تفيرسي فيه 10000 دينار algériens، كيما نقولوا مليون، و compte devise تفيرسي فيه 50 اورو. وعندنا deux cartes Visa. carte الاولى prépayée، الخصائص اللي فيها par exemple le paiement عندك حتى 400 اورو، سما plafond، retrait كيف كيف 400 اورو، و premier versement يكون 200 اورو. وعندك في ال carte classique double تاعها تقريبا، ما premier versement راح يكون 800 اورو، même le paiement 800 اورو، وعندك retrait plafond 700 اورو. j'espère تكونوا استفدتوا بالمعلومه، ونتلاقاو في l'épisode الجاي ان شاء الله.